السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا مزيان ان شاء الله وديما صحة جيدة مع خوكم حبي. ندعي لكم التوفيق ومبروك عواشركم. وخبر جديد، خبر ديال هكا، شوفوا ديروا بحالكم. خبر شنو نقول لكم، ماتوا شي ناس مراكش، واحد خيتي تعطيهم واحد الدواء اللي اللحسه الصحراويه. شنو سميتها مدام؟ اللحسه. اللحسه الصحراويه. الصحراوية راه الناس عارفة. راه عارفينها الدريات راه عارفينها اللحسه الصحراويه. قتلات سيدي شحال؟ قال لك ماتوا جوج عيالات. ماتوا جوج عيالات وشي 16 قال لك. وشي 16 وحده ما بين الموت ما بين الحياة. اش هاد الشيء هذا؟ اش هاد الحياة هذا؟ اش هاد التحماريت حاشاكم؟ اش هاد قلة الحياة؟ واش ما بقاو تيحشموا ما والو؟ واش انت باغي ديري فورما بزز باش نشوفوا فيك الزوافريه؟ ها؟ سيري ديها في راسك. هذاك ربي فورما كما كانت، قولي الحمد لله على هاد الفيرما عطاها لي الله. سيري السبيطارات تشوفي عباد الله كي مجبدين كي مراد مساكن. سيري شوفي خرجي للناس، واش ما تشوفوش الناس كي دايرين مساكن؟ تتقلبوا على الغلط، ما حشمتو ما تسحيتو. ها قولوا لي دابا بيناتنا، ها بيناتنا يلا خبر جاني. شوف والله حتى كنت نشاركو معاكم بالله، تنفضح شي عيالات ما كاين افضح. دابا المشكلة قال لك هذيك اللحسه كيديروا فيها دردك، تيديروا فيها، وقال لك يلا هاد اللحسه فيها دردك وفيها الماحيه وفيها شنو الماحيه، فيها موحوح وفيها قال لك هذاك الشيء العنبر وابو جندل وابو لهب، فيها المعجون ومعجون وابو لهب تا هو نوضوه من القبر. ونعلو الشيطان، ونعلو الشيطان هالعيالات، وهالعيالات نعلو الشيطان والبنات. واش انت عطلعي فورما باش يمشي يشوفك زوفري؟ ما حشمتي ما تسحيتي ما قلتي حشومه. ها عباد الله تيتهلاو في صحتهم وانتم تهلكوا صحتكم، حشومه وعار. اللي غادي للماحيه، اللي غادي هذه اللي غادي للحسه، اللي مات في الماحيه، اللي مات بالويسكي، اللي مات بمعجون، اللي العايسكي، اللي مات. انتم مالكم؟ بغيت نعرفكم مالكم البنات، مالكم البنات. والمخيره فيكم انا ما تجمعش كل شيء، المخيره فيكم والله ما تعرف تصحى ملويه. يلا كي عيدير هذا الراجل عيتزوج بكم، كي عيدير. يلا الا بغى غير حريشه ولا بغى شي مليويه ولا بغى شي مسيمنه ولا بغى شي مدهوصه، منين عتبداي ليه انتيا؟ علاش؟ حيت ما متبعش الوالدة ديالك، ما تعلمتيش من الوالدة ديالك. اشنو تعلمتي؟ تعلمتي التحرميات، والتحرميات ما شحال منكم. ها الشطر، اتقوا الله واتقوا الله عباد الله. والبنات والمسخوطات وتخرجوا على والديكم، والديكم تخرجوا عليهم مساكن بالدوايات وتتفقصوهم. يلا ها الهايسكي، ها المعجون، باش ديري فورما باش يشوفوك ود المسخوط. ما حشمتو ما تسحيتو، اتقوا الله صاحبي. نعلو الشيطان البنات، ها البنات، ونعلو الشيطان البنات. وسيروا ديروا شي حرفه اللي تصلح ليكم، عجنوا مليويات، عجنوا شي حاجة، قراو، صليو. ووليت تنشوف دابا انا هالمشاكل عباد الله. ها هاد الصباح دابا، هاد الصباح هذا شفت ثلاثة ديال البنات غاديين بواحد داخلين ال dépôt. وحنا ال dépôt عباد الله شنو هو ال dépôt باش يفهموه؟ ال dépôt هو اللي فيه الشراب. يلا وكنا تنشوفوا على الرجال هما اللي كيدخلوا لل dépôt يجيبوا الشراب، دابا ولاو العيالات والبنات تيدخلوا يجيبوا الشراب. يلا ويجلسوا مع الدراري يا سيدي، هما يقصروا معاهم، هما يجيبوا كل شيء. يلا شاد المستوى، شاد المشاكل. واش بغيتو ربي يلوح علينا شي خطاب ديالو؟ واخوتي شنو غنقول لكم، غير جات واحد المكالمة باش، ودابا ما بقينا تنفهموا والو في هاد البلاد هادي. والله اخوتي ما بقينا تنفهموا شي حاجة في هاد البلاد. المشاكل ولاو، شي ما بقى تيبغي شي ما بقى تيحب شي. صحاب الفلوس داروا لداك اللي ما عندهمش الفلوس داروا لهم الفتنه، داروا للبنات الفتنه، البنات ما بغاوش يعيقوا، راه ما عرفوش راه الجنه، راه كنتو تعرفي الجنه شنو هي اخويا اختي، عرفتو كنتي عرفتي شنو هي الجنه؟ والله لا خرجتي درتي شي حاجه والله تتستري راسك. الا جابك الله ود الناس راكي عاد تمشي تزوجي به وتمشي، لا ما جابشك الله صبري تا يجيبك الله، ولا ما تزوجتيش هنا عاد تزوجي الفوق. وكاين من الزواج كيجمع من الفوق، والو الشيطان ود حرام تيغر، غاركم الشيطان ما كاينش. الواحد ما يبقاش يثيق في داك الشيء اللحسه الدوات الغولط هادي لا. حبيبي الله يهديك، اش من اللحسه؟ واش حنا تنلحسوا لاباني هنا؟ الله يهديك اش من اللحسه؟ واحد يشري فيتامينات يصاوبهم في دارو ياكلهم وتهلا في راسو. اللحسه ولا شوف الجوطيه الجوطيه مزاحمين معانا صحاب الطوموبيلات هانتوما والله بالكاطات. العظيم اخوتي، هانتوما والله يهضر هضر. هانتوما اخوتي شوفوا صحاب الفلوس، شوفوا الطوموبيلات، شوف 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 الطوموبيلات، نجيو الجوطيه كيغليو علينا. شوف شوف الكات كي دايره، كات ما علم الله شحال تدير، يلا كله ماشي حديد. ها تحت يلا شوفوا الجوطيه هذه راه في الوجه. يلا والمقاتله والله الا المقاتله اخوتي، ودابا هادو هنايا هانتوما اخوتي ما حشموا ما تسحيو. دابا تندير لكم panaché انا شويه هكا وشويه هكا. يلا صحاب الفلوس واش نقول لك انا اخويا؟ باز لك شو الحديد كي داير وجاي الجوطيه، شنو غنقول لك؟ شنو عندي معاك؟ تزاحموا مع الدراوش، تتزاحموا مع الدراوش. دراوش مسكين عنده 4 الاولاد، جاي الجوطيه باش الا خد سروال ب10 فرانك ازيره، والله لا خديتي دابا باش الا خد سروال ب10 فرانك. دوري دوري الله يرحم بوك، باش الا خد سروال ب10 فرانك جيت تدحس معاه هنايا. والناس قالوا لنا في الجوطيه، قالوا لنا خوتي راه ما كاينش اللي طلع عليكم السوق صحاب الفلوس. قلت لهم صحاب الفلوس كيجيو قال لك كيديو 1000 درهم في ريال، 30 فريال قالت يديها ديال السلعه لولادو باش تمشي يعيق عليهم. قال لك اسيدي في المدرسه. وشنو غنقول لك؟ ما حشمتي ما تسحيتي. انت دابا عندك فلوس ها وخدام تشري لولادك من الجوطيه. دابا بيناتنا انا وياك يا ربي يوصلك هذا ال vlog هذا، يوصلك هذا ال vlog هذا ويديروا partager وصحاب الفلوس. ما حشمتوش. قولوا لي سير صاحبي الرباط، سير البلايص زويونين، لبسوا ولادكم لبس زويون، حشومه وعار تتلبسوهم الجوطيه، تدحسوا معنا في كل شيء باش تديروا راسكم راه ما عندكمش، تتقاصدوا باش نهار الصيف تمشي تتبرع تحط واحد 6 المليون ولا 10 المليون في البحر. ها ما حشمتي ما تسحيتي. وانا وريتكم بعد الجوطيه، وانا وريتكم اخوتي تقولوا حبيتي تيكذب. اتقوا الله، نعلو الشيطان من هذا ال vlog. تيهضر معكم خوكم حبي. البنات 3 ماتوا، 15 وحده باقا في الخطر. هاد اللحسه هادي ولا هاد الحيسه اش بينكم بينها؟ سيري دخلي سوق راسك، خلي la taille ديالك هي هذيك اللي عطاها لك الله. مرتي ومرتي معاك عباد الله، نعل الشيطان. وانتم اصحاب الفلوس بعدوا من الجوطيه، خلي الجوطيه راه الجوطيه معطيها الناس اللي ما عندهمش. واصحاب الفلوس تديروا راسكم عندكم الفلوس وعندكم الكاميونات وعندكم وتدحسوا مع عباد الله. طلعتوا الحولي علينا، طلعتوا كل شيء علينا. انا دابا انا والله ما نكذب عليكم، قسمت سيدي ربي المعبود، انا كنت في برا والله ما نجي للمغرب، غنجي الا كانت عندي امي وبا غنجي صافي. ولينا تنشوفوا شي مناكير شي مستويات ولاو هنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا تنشكر محمد السادس الله ينصرو على الحق والله يشافيه ليا. انا بغيت ربي يشافيه، بغيت الله سبحانه وتعالى يشافي ليا محمد السادس ويشافي الاسره العلويه كامله والناس اللي حاضرين المغرب اللي عاسين على المغرب، وصحابي متى هما ما ننساهمش، الشرطه تحياتي لهم، صحابي اللي تنحبهم، دارك الملكي، كلشي انا تنحبهم من هذا الفلوق وتنشكرهم بدون مقابل، بدون طمع ما كاين. شوف راه تنخاف من الله وتنحشم وتنستحيا من الله، سالين راه ما تنخاف من حد. راه عنموت عنموت. والله يعطينا شي موته مستورة. الدنيا راه فايته باش ما عطا الله. صحاب الفلوس دخلوا سوق ريوسكم، سيروا تقداو برعوا وليداتكم، ما تبقاوش تمشيو توصلوا معنا تدحسوا معنا في الجوطيه. وانت يا اختي سيري حمدي الله وشكري على ديك الفورمة ديالك. بركة من الدوايات، انا تنهضر معاك تيهضر معاك خوك حبي، بركة من الدوايات. راكي خرجتي على عباد الله وخرجتوا على الناس وخرجتوا على والديكم. سيروا تبعوا القران وتبعوا الصلاة وذكر الله، على الله وعسى ربي يسهل عليك. قسمت سيدي ربي لواحد البنت دارت الحجاب من صغرها وتبارك الله وصل عند بي والله الامريكاني داها وسلم على يديها. راه هي دابا كي دايرة والله العظيم الا عايشه غزاله. علاش؟ حيت تبعت كلام الله. انا عطيتك واحد petit مثال ما ذلك. اتقوا الله ونعلو الشيطان. البنات خوتي المغاربة tout le monde داخل المغرب وخارج المغرب، حبيت يحبكم vlog جديد ان شاء الله، ومبروك عواشركم. اول حاجة بعدا فهمتيني، وكلكم تنحماق عليكم داخل المغرب وخارج المغرب. خوكم حبي، خليت لكم الراحة وتهلاو في ريوسكم، وديما عاش الملك وعاش الشعب. تموت عليكم، تهلاو، تشاو.